كاين بزاف demandاو منا نديرو لهم شربات لهذا رمضان، هذه هي الشربات تاعكم. ال meilleure في الكرة الأرضية خاوتي، وكاش jus هاي. بسم الله، والله غير بنين اخو، ما تكذبش يا اخو، ما تكذبش، هذا الصح. والله غير بنينه، خاصها برودة برك، هذا ما كان. الحاجة الاولى، لازم في هاد la recette تاعنا لازم نديرو كل حاجة بالكيل، لازم ميزان. لو كان ما ديروش ميزان ما تخرجلكمش la recette exacte. لازم toujours تبعوا la recette بالميزان. تبعوا معايا المقادير. عندنا 500 غرام عصير ليمون اللي هو jus citron naturel، ونزيدوا نفس الكمية تاع القارص نديروها سكر، 500 غرام سكر. دوكا نخلطوا السكر مع القارص مليح حتى يذوب السكر. مور ما خلطنا السكر والقارص نديروا 3 لترات تاع ماء، نزيدوها نص لتر حليب، ونزيدو لها مغرفه كبيرة la vanille، نخلطوها معاها ونفرغوها. هنا كي نوصيكم حاجة برك، خلوا الشربة تاعكم ت reposer، قد ما تريح قد ما تجي بنينه، parce que كي تخلطوها مع الاول جديدة ما تحسوش بال goût مليح. هي مليحه، 3 سوايع 4 سوايع. تبان. شغل. مليح. تحلل bien. surtout اللي يخدمها في ال machine، عباك تقعد الدور تجي.